يا صباح الفل، يا صباح الرزق، صباح الفل عليكم. عاملين ايه؟ يا رب دايما كده تكونوا بخير واحسن حال. النهارده ان شاء الله فيديو جديد وفيديو مختلف عن باقي الفيديوهات. يا ريت يا جماعه اللي بيشوفوا القناه بتاعتي بره مصر جوه مصر يشترك لي كده في القناه ويفعل لي الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ان شاء الله. طبعا النهارده هنبدا ندي خرطت يعني. خرطت شويه خضره اهو للطيور بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، يعني حاجه جميله جدا. تمام. دي طبعا ايه هنوفر. هنديهم بقى مع شويه الغله زي كده لجميع انواع الطيور بقى، الحمام إيه السمان، كل حاجه عندك. تمام اهو. بسم الله اهو. طبعا المكون ده جميل جدا جدا، ده عباره عن كالسيوم وهيوفر معاكي رابطه كلها بجنيه، بس احنا دلوقتي غليت شويه بقت ب5 جنيه، حسدنا نفسنا بنفسنا. تمام اهو. شايفين ازاي الاكله دي جميله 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 زي ما احنا عارفين يا جماعه. الخضره كلها كالسيوم. تمام. والبرسيم ده طبعا ده برسيم. تمام. فيتامينات وكالسيوم للطيور بتاعتنا. تمام. زائد ان هي ايه بتوفر معانا اهو اهو. حتى الحمام انا بديله الخضره يا جماعه، بديله البرسيم. ببدا ان انا زي ما انتم شايفين معايا اهو بطحن الحاجه دي في ايد الهون، وببدا بحطه بجيب مثلا شويه ميه، ازازه ميه، وبجيب بحطه فيه الميه يعني، وببدا ان انا بخزنه ايه. بديه بقى ايه للحمام عشان الحمام ما بياكلش ايه البرسيم. تمام. صحيت كده بدري خرطت اهو. بسم الله. هنبدا بقى ايه. ده بقى هنديه للبط، هنديه للحمام، هنديه للوز، هنديه للطيور بتاعنا. شايفين الارنب هناك ازاي؟ اللهم بارك اهو. انا جبت ارانب وبدات ان انا اعمل مشروع ارانب يعني اهو. شايفينها هناك اهو. تمام. فان شاء الله باذنك كده يا رب. هبدا ان انا ايه اخلطهم كويس واضربهم كويس، وابدا ان انا ايه اوزع ايه للطيور بتاعتنا، وهنوزع كده ان شاء الله مع بعضينا. خلاص كده رجعنا اهو. بسم الله. طبعا كله هيتعبي ايه، هنعبيه في جردل اهو. عندك علف رش علف، مفيش اي مشكله. تمام. تبقى جميله الخلطه دي. خلاص جميله جميله جميله، مش هتعاني تاني من مشاكل البيض بتاع طيورك، وكله هيبيض فراخ بط كله هيبيض عندك. تمام اهو. بسم الله. ده بقى ايه لو انت حطيتيه مثلا بعصبه زي كده، الفراخ مش هتاكله زي ما انت ايه مقصاه كده. تمام اهو. ده بقى ايه، ده بقى ايه، ده للبط. هنحطه مع عيش للبط. زي ما انتوا عارفين انا بعمل ايه، بحطه مع ايه البط بالعيش، واديله البط الصغير هي عمره شهر والكلام ده. تمام. هنبدأ كده. بسم الله. هنبدأ اهو. خلاص هنوزع كده للطيور بتاعتنا، واللي بيعاني يا جماعة من ان الفراخ بتاعته ما بتبيضش او قطع بيض، اديله بس الخلطة دي وزودها عليه. انا دايما بحط معاه جيدي. جميلة جدا جدا جدا. جربوا الجيدي مع الخلطة دي وشوية علفة وهتشوفي الفرق ان شاء الله باذن الله. هبدا اوزع وارجع لكم كمان مره. ندخل كده للفراخ. بسم الله اهو. بسم الله اللهم بارك. هنلم البيض كده الصبح بدري كده اهو، كسرينها اهو، مفيش مشكله معايا. تمام. بسم الله. هناخد كده الاكل ده اهو. بسم الله. يلا يلا. بسم الله. نشوف كده يا جماعه اهو. يلا. طبعا الخلطه دي زي ما قلت لكم للبط للحمام للسمان، جميله جدا. وبالذات يا جماعه للطيور بتاعتنا اللي قطع بيض، اللي قطع بيض يا جماعه اديها بس الخلطه دي. بس اهم حاجه تقطعيها، لان طبعا من دون تقطيع مش هينفع. تمام. هنبدا كده برضو هنوزع للبط وارجع لكم كمان مره اهو. بسم الله اهو. بس ايه نحط البيض كده. جميل يا جماعه البيض بتاع، انا ما بحبش اكل اي بيض الا البيض بتاع طيوري. تمام.
بسم الله اهو. عايزه اوريكم حاجه اهو. طبعا هعمل لكم فيديو عن اكل الحمام، الاكل الارانب البلدي. يلا ادخلي، يلا يلا ادخلي. شايفين تطلعي ليه؟ مش عارفه تدخلي، بتطلعي ليه؟ اهو يلا اهو. طبعا في دي انا حاطه حمام، وفي دي انا حاطه ايه؟ حاطه ارانب. خلاص كده احنا طبعا حطينا للفراخ بتاعتنا. هنبدا بقى ايه دلوقتي؟ نحط ايه للبط بتاعنا. بس يا جماعه انا عزلت الشرشيري عن البط بتاعي، لان الحمد لله في مفاجاه جدا هوريها لكم ان شاء الله باذن الله. انتظروني كده. تمام اهو. نشوف البطه كده باضت معايا ولا ايه الظروف. اهو الحمد لله باضت معايا، بسم الله ما شاء الله. هنبدا بقى ايه نحط لهم ايه الاكل اهو. بسم الله. هيوفر معانا يا جماعه والله وعن تجربه. تمام. تحت منهم كل حاجه. البطه دي يا جماعه انا عزلتها من البط الشرشري، لان زي ما عارفين هي رجدت وبيتخانقوا مع بعضيهم مين هيرجد على البيض. فقلت ان انا ايه اعزلهم واريح دماغي. تمام. هعبي بس ده ميه عشان ابدا ايه ميه تقطع زي ايه خزين بخليه ايه للفراخ بتاعتي، وبخليه للطيور ان انا ايه باخد منه ميه يعني. تمام. نجيب قالب ونحط ايه شايفين يا جماعه النظافه ازاي اهو. هبدا ان انا اكنس دلوقتي بعد ما هفطر، هكنس ايه للفراخ ان شاء الله. بس كده نجيب ايه نتقله بقالب اهو. بسم الله اهو يا جدعان، عشان بس ما يجلبش ايه ما يجلبش الطشت يعني. خلاص كده انا خلصت. هنبدا بقى بعد ما هنفطر هنجيب المكنسه بتاعتنا وهنكنس كل المكان ده ان شاء الله باذن الله. وعايزه اشيل دي مضايقه المكان، هرفعها في اي مكان ايه ما فيهوش طيور. تمام. بسم الله. يلا بقى اهو. نبدا بقى بسم الله اللهم بارك. بسم الله. ده بقى البط ايه البط بتاعنا، البط الشرشيري او الجعجيعي. ده اكله حلو يا جماعه، بس ايه مش بيسمن قوي يعني. بسم الله. تمام اهو. ده طبعا نجيب العلبه بتاعته. بسم الله بسم الله بسم الله. بت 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 بت. يلا اهو. هفطر الحمام بقى. بت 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 بت. يلا بت بت. في واحده هناك راقده ان شاء الله، ربنا يكرمنا فيها كده ان شاء الله باذنك كده يا رب. وهنشوف النتيجه بتاعتنا ايه والحلويات بتاعتنا ان شاء الله باذنك يا رب كده، ربنا يرزقنا. وهنبدا دلوقتي هنفطر الحمام. هعمل معاكم فيديو في اكل الحمام طبعا يا جماعه، غير اكل البط، غير اكل زي اكل السمان يعني. تمام. ربيت السمان معاكم، ربيت الحمام ان شاء الله. انا اول باول هعمل معاكم برضو تربيه الارانب واكل الارانب برضو البلدي. انا بربي الارانب البلدي يا جماعه، لاني بصراحه اتعودت على البلدي. تمام. البلد التانية دي ما بحبش ان انا ايه اربيها وكده يعني.
يا رب كده الفيديو يكون عجبكم، محتاج لايك للفيديو واشتراك اذا عجبك الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.